بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، اليوم راح اشرح لكم طريقة الكتابة بالدم. آه، اللي راح نحتاجه في هذا الدرس هو الفرشاة. بامكانك تكتب في محرك البحث جوجل فرشاة الدم، وراح تحصل كثير من المواقع موجود فيها فرشاة الدم، تستخدم في كثير من الامور اللي تخص التصميم. لكن في هذا الدرس راح نستعمل فرشاة الدم في الكتابة بالدم، وبإذن الله يكون الشرح سهل للجميع وسهل عليكم بإذن الله. أول شيء، إذا كان عندك تصميم مثلا أو توقيع أو بانر إعلاني، بإمكانك تسحب البانر أو التوقيع وتضيفه للفوتوشوب. الآن أنا ما عندي لا توقيع ولا تصميم، راح أشرح لكم في عمل او مساحة عمل فارغة زي ما راح تشاهدون الان. هذه المساحة اللي راح بإذن الله نوضح الشرح فيها. اول شيء نكتب العبارة، نتجه للخيار هذا ونكتب اي عبارة تناسبنا. راح اكتب جرح زي ما تشاهدون. نتحكم في مكانه عن طريق الايقونة هذه، جرح زي ما تشاهدون. هذه كتابة جرح. إذا حبينا نضيف كتابة ثانية أسفل منها، نتجه بالطريقة هذه مرة ثانية ونضغط هنا بالماوس كليك يسار، جرح فيه سكين راعي. زي ما تشاهدون الآن، هذا أو هذه الطبقة أو الليرة خاصة في جرح، وهذه في سكين راعي. أول شيء نفتح ليرة جديدة فارغة بالضغط على الأيقونة هذه زي ما تشاهدون، ونتجه للفرشاة. نختار الخيار الأول، بعد كذا نتجه للفرشاة. الفرشاة الكتابة بالدم، عفوا فرشاة الدم كثيرة، بإمكانك تختار اللي يناسبك منها، مثلا هذه أو هذه أو هذه، اللي يناسبك أنت. جرب هذه وجرب هذه حتى تختار الشكل المناسب لك. بعد ما نختار الفرشة، نختار حجم الفرشة من هنا، عرضها وطولها وارتفاعها. طبعا لازم يكون تاخذ بعين الاعتبار النص، يعني ما تاخذ فرشة كبيرة، شيء يعني كويس مطابق للنص. بعد ما نختار الفرشة والمقاس، نتجه هنا الألوان ونخلي لون الفرشة نفس لون الكتابة أحمر، بالطريقة هذه اللون أحمر. أوكي. بعد كذا الآن عندنا الليرة هذه فاضية، هذه الليرة راح نخلي الفرشة عليها. نجي هنا بالفرشات ونسوي زي ما تشاهدون كذا، زي ما تلاحظون الآن فيه الزوايد فوق مخربة الكتابة. ايش نسوي؟ نتجه للمحاية او الممحاة ونمسح الزايد اللي ما لنا رغبة فيه. بعد كذا برضو نتجه للفرشة مرة ثانية ونفتح ليرة جديدة، او اذا حبيت نفس الليرة، بس انا احب كل لطخة فرشة او لمسة فرشة تكون في ليرة الحال حتى اتحكم فيها على راحتي. نجي هنا زي ما تشاهدون، نتجه للمحاية او الممحى مرة ثانية ونمسح الزايد اللي ما لنا رغبة فيه. طبعا انا كنت حاط الفرشة على النقطة، فاشوف انه ناسب السطر او كتابة جرح جاء عليها الدم. اذا حبيت تخليه بالطريقة هذه او تخليه على النقطة بالطريقة هذه، اللي يناسبك والنتائج اللي تطلع فيها انت وذوقك. نجي هنا خليه على حرف الراء، نفتح ليرة جديدة حتى ما نشتغل على العمل الأول،
وبرضو نفس الطريقة نتجه للممحاة ونمسح الأشياء اللي ما لنا رغبة فيها زي ما تشاهدون الآن. بعد كذا نتجه للفرشة مرة ثالثة أو عفوا مرة رابعة ونفتح ليرة جديدة ونجي هنا عند حرف الفاء ونسوي كذا، وبرضو نفس الطريقة نتجه للممحاة ونمسح الزايد أو الأشياء اللي ما لنا رغبة فيها. بعد كذا نتجه أيضا للفرشاة ونفتح ليرة جديدة نخليه هنا على حرف الهاء، وبرضو نفس الشيء نمسح الأشياء اللي ما لنا رغبة فيها. وبرضو نفس الشيء نرجع على الفرشاة على حرف السين نفتح ليرة جديدة زي ما تشاهدون الآن. نتجه للممحاة ونمسح الأشياء اللي ما لنا رغبة فيها، بما أن الليرة أو الفرشة هذه لحالها على ليرة تقدر تتحكم فيها، تقدر برضو تمسحها زي كذا لأنها ليرة لحالها. لكن لو صارت شغلك كله على ليرة واحدة ممكن تمسح شيء ثاني ما تدري عنه أو كذا تكون ساهي عنه. برضو نفس الطريقة نفتح ليرة جديدة على حرف الكاف سكين مثل ما تشاهدون. شوف أنا نسيت ما فتحت ليرة، صارت الكاف والنون مع بعض. نمسح الفرشة اللي هنا، طبعا تقدر تخليها بس أنا ما أحب يكون الشغل كذا، الأفضل يكون ليرة جديدة. مثل ما تشاهدون الآن قربنا ننتهي. وبرضو على حرف الراء هنا نفتح ليرة جديدة على حرف العين ونمسح الزايد نفس الطريقة. برضو نفتح ليرة جديدة، هذه الليرة العاشرة، حرف الهاء نمسح الزايد. إذا حبيت يكون على النقط مثلا هنا نفتح ليرة جديدة حتى ما نمسح اللي جنبها لأنه قريب، ممكن تحرك الماوس شيء بسيط تمسح الشغل الأول. زي ما تشاهدون نفتح ليرة ونمسح الزايد اللي ما لنا رغبة فيه. وهذه الطريقة زي ما تشاهدون الآن بإمكانك تضيف على النقاط هنا وهنا نفس هذه، يعني الشكل اللي يعجبك ويناسبك. أتمنى يكون الدرس سهل، وشاكر ومقدر لكم على الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.